مساء الخير، مساء الانوار داخل الوطن وخارج الوطن. اليوم جيت نشارك معكم واحد الحويدقه ديالي، واحد النويكيسه، واحد الفريكيسه اروع ما يكون. اشنو هي؟ هي هادي، هاد الفن هذا، هاد زين العالم هادي اللي ما كتعذبنيش، اللي ما كتمحنيش. ها هي نتوما كما كتشوفوا، غنطحن دابا فيها الثومه. الثومه قطعتها بحال هاد الشكل هذا، هانتوما كما كتشوفوا، حيت الا درتيها كبيرة راه ما كتلاخر ليهاش، كتبقى طحني وكتحيد. فنه فنه فنه، كنعيط ليها الحويدقه ديالي، زين العالم ديالي. كطحني داك الثومه والقزبر، القزبر تقطعوه طريفات حتى هو. بسم الله بسم الله. فنه فنه. شتي فنيونه. بغيتي ديري غير 3 ديال الحبات ديال الثومه ديريهم فريش. هذه غادي نطحنها باش نديرها في القريعه ونديرها في الثلاجة. زويونه شتي. طحنوا فيها الكاوكاو، تحمروا الكاوكاو طحنوه. هانتوما شوف، هاهي. ننصحكم ما تطحنوش فيها سميتو، ما تطحنوش فيها البصله، على حساب غادي يحفاو ليها هاد المويسات هادو. نحيد هادي. هانتوما شوف، طحنوا فيها القزبر ومعدنوس، تقطعوه بالحق. اللوز حتى هو طحنوه، تقرملوه وطحنوه، اي حاجة اي حاجة. الكاوكاو ننصحكم بها، ما تطحنوش فيها غير سميتو البصله هي غادي تحفيها. هانتوما شوف، ها شتي كي جات، ها فنه. طحني فيها غير 2 ولا 3 مثلا، لا بغيتوها طرية دغيا طحنوا فيها. غادي ندير فيها دابا هنايا، نعمرها في هاد القريعه. نديرو غير القياس ديالنا في الحوت، في العدس، في اللوبيا، اي حاجة بغيتوها تكون فيها الثومه تكون هكا ساهله ماهله. الحويدقه ديالي هذه كنسميها الحويدقه ديالي، غير البصله ما ديروهاش. واحد شوية ديال زويته بلديه، بسم الله هكا. اي حاجة بغيتو تطحنوها طحنوها بيها، وساهله ماهله. ها صافي، دابا غادي نديرها في الباب الثلاجة تكمل هذه ان شاء الله، وعاوتاني ونطحن واحدة اخرى. المهم ساهله ماهله، كدير غير 300 ريال. قال لي 400 في الاخر، قلت ليه لا راه غير 300، وهو خلاها لي ب 300 وكتباع في البرنوصي. هاي فنه فنه فنه. والسلام عليكم البنيات الوليدات داخل الوطن وخارج الوطن. ان شاء الله بفيديو القادم مع وصفات اخرى جديدة. خليت البنياتي وليداتي راحة البال.